مزيك FM الإذاعة الأولى في تونس. الايامات تونس دخلت في زوز قائمات سوداء، واحده خرجت منها الى القائمه الرماديه والثانيه بقينا في القائمه السوداء، وان شاء الله نخرجوا منها من هوني حتى نوفمبر القادم. يمكن يقول قائل انه اليوم كل من عنده وجهه نظر او عنده قانون او يحب يعديه ينجم يضغط بانه تونس راهي باش تدخل في قائمه سوداء، عدوا لي القانون راهي باش ندخلوا في قائمه سوداء. كلام قالوا شوقي قداس رئيس الهيئه الوطنيه لحمايه المعطيات الشخصيه امس، قال تونس مهدده بان تصنف من قبل الاتحاد الاوروبي في قائمه سوداء مره اخرى اذا لم يتم تبني مبادئ التشريع الاوروبي الجديد لحمايه المعطيات الشخصيه في مشروع قانون حمايه المعطيات الشخصيه ومسابقه البرلمان عليه قبل تاريخ 25 ماي 2018. شوقي قداس عسلامه. اهلا وسهلا ومرحبا بالمستمعين الكل. شكرا جزيلا. انا نقول في معناها الكلام نقوله في وجهك وقت تبدا بحذاه مش وقت تبدا غايب. هل ان المساله بهذه الخطوره التي صورتها واللي صوروها غيرك مثالا سيناجي جلول؟ انا باش نقول لك اللي قلته صحيح. فما وهذا مش جديد، راهو تعديت بعدك قداش مره نقول راهو فما 25 ماي 2018 يظهر لي عندها هذه الحكايه عندها عامين ونحن نحكيو عليه. التاريخ هذايا هو اللي باش يخلي الاتحاد الاوروبي باش يكون عنده قانون جديد سيطبق في اليوم هذاك، يكون عنده حمايه نتاع معطيات شخصيه من مستوى رفيع جدا، وباش يخلي انه الفضاء الاوروبي لن يمكنه التعامل مع دول ما عندهاش حمايه كافيه. إذا نحن باش نكونوا متعاملين ونكونوا مع الاتحاد الأوروبي اللي هو شريكنا الاقتصادي، لازمنا مش نعملوا قانون وفي عقلنا ويعمل الله اتسترا، لا، لازمنا قبل 25 ماي على الأقل القانون هذا يكون مطروح أمام المجلس نواب الشعب بالأولوية النظر. هذا يخلينا نهربوا من قائمة سوداء. أما أنا باش نقول حاجة أخرى، هالقانون هذا كان يتعدى للمجلس من هنايا المارس 2018 سنكون الدولة الوحيدة في العالم خارج الفضاء الأوروبي اللي عنده حماية كافية للمعطيات الشخصية في قانونه على كل حال. لكن سيناجي جلول راهو هو يتحدث على المسألة هذه لأنه سمع، لأنه جلبوا النظر متاعه، لكن الاختصاص متاع المسألة هذه يرجع إلى الهيئة الحامية للمعطيات الشخصية، هي المختص التقني في المسألة هذه، ولا دخل لسيناجي جلول في هذا الموضوع. ما قلناش نحن ما عندوش المعطيات الكافية. يرحم والديك، لأن هذه مسألة تقنية جدا. لا توظف سياسيين حبيت تقول. أنا نقول والله من المستحسن ما نوظفوش سياسيين المسائل هذه، لأن هذا مستقبل تونس. اليوم أنت اللي تقول فيه هو تونس مهددة بأن تصنف من قبل الاتحاد الأوروبي في قائمة سوداء مرة أخرى. هو نوع من الضغط. والله مشروع يظل لي تتوافق أنا وياك. نحن كان نعرفوا عنا دات وعنا عامين ونحن نقولوا يا ولادي قبل هالتاريخ هذايا إجا نعملوا قانون راهو بنربحوا وما نخسروا حتى شيء. إذن وقت نشوف أنه الأمور ماشية سيفري، لكن ماشية بالريتم والسرعة متاع اللي استنسنا بها في تونس. الكرة عند شكون اليوم؟ الكرة هي في يد الحكومة وبعد ذلك عند البرلمان. نقول لك أن نحن فين وصلنا. نحن المشروع الجديد هذا اللي مدخل القواعد الكل متاع حماية المعطيات الشخصية حسب النظام الأوروبي الجديد هو حاضر من مارس ماي 2017. ووزارة حقوق الإنسان المكلفة بحقوق الإنسان، نختصرها ديما أنا في الحاجة اللي تهمني أنا، دونك الوزارة المكلفة بحقوق الإنسان وسي مهدي بن غربية تكفل بهذا الملف وأعطى التعليمات متاعه باش أنه النص هذايا نعملوا فيه اللمسات الأخيرة كان لازم. لكن شو عملنا نحن في تونس؟ ما عادش نجموا نعديو قانون هام كيف هكا أو كيتعدى ديريكتومون كومان كوليا لا بوست. دونك شو عملنا؟ الوزارة عملوا استشارة وطنية وقالوا للوزارات الكل والهياكل التقنية اللي داخلة فيها مسألة حماية المعطيات الشخصية ومعالجة المعطيات الشخصية، أعطينا رأيكم. لو طال اللي تشوف الناس ترجع الآراء متاعها، وبعض الوزارات عمرها ما جاوبت داير باش يكون في علمك، وحتى الانستيتوت ديتود استراتيجيك هو بيدو الإجابة متاعه كانت مش أقول أنا ماهيش كونسيستانت. إذن حتى اللي نجاو هالمقترحات وعدلنا في النص، راهو النص في المشروع الأصلي متاعه كان فيه 220 فصل مجلة يعني، اليوم حسناه وصل إلى 160 فصل، ولكن اليوم وصل إلى وضع أنه لازم يتعدى. كان من المبرمج يتعدى أمام مجلس وزاري للمصادقة عليه في نوفمبر، وخرنا نوفمبر
ديسمبر جانفي اليوم فيفري أنا باش نكملوه. إذن هذاك علاش أنا جبت شوية نقص الخطر لكن اللي كنت أنا ما نعرفوش يعني مانيش في الأسرار بتاع الحكومة. أنا هيئة مستقلة. قالوا لك الحكومة قالوا لي راهو المشروع مبرمج باش يتعدى في مجلس وزاري أول شهر مارس. هذا بعد ما دقيت نقص الخطر. لا أي حاجة ما كانتش معلومة عندي، أنا عرفتها من بعد ما دقيت نقص الخطر. أي مانيش في الأسرار بتاع الحكومة مازالش. هذه معلومة. هيئة مستقلة أنت. أي أنا هيئة مستقلة. أنا نخدم بكل استقلالية. دونك مانيش في الحكومة. معين من السلطة التنفيذية معناها ماهيش هيئة دستورية أو منتخبة أو لكن نخدم بكل استقلالية. دونك لا خليني نقول لك أنا وقت اللي كنا تحت إشراف وزارة العدل واليوم تحت وزارة حقوق الإنسان عمره في العمل نتاعنا ما دخلت حتى وزارة في العمل نتاعنا. اي اما الوزارة من حقها تتدخل والحكومة وانتم تتصلوا بها وفما تواصل معناها. فما تواصل. أنا نتعامل مع وزارة الداخلية الدستورية ولا المنتخبة نتعامل مع الوزارات الكل. هاو اليوم خرجت مثلا صححت إجابة لاستشارة من عند سيد وزير الدفاع. بيسور تخدم مع كل الوزارات هذا شيء معقول، لكن جو سوي با دون لي سيكوري نتاع الغوفرنمون مانيش عضو في الحكومة. إذا هذا عرفت. قالوا لي راهو مبرمج أول شهر مارس. كنا احنا أول شهر مارس يتعدى على مجلس وزاري باش يمشي مشروع القانون إلى مجلس نواب الشعب. جي او دي كونفيرماسيون بريسك أنه الحكومة باش تنظر في إمكانية إعطاء أولوية النظر. لكن الحاجة جديدة هي أنه اليوم عنا في المجلس شخص حقيقة ربي مقتنع بالمسائل هذه الكل اللي هو رئيس لجنة الحقوق والحريات نوفل الجمالي. سي نوفل الجمالي كشاف نقص الخطر اللي أنا قال لي كلمني قال لي شنو الحكاية. قلت له راهو هذا اللي كنا نحكيو عليه برشا راهو لازمنا نسرعوا فيه، ولا هو طلب أنه نسرعوا في تمرير النص إلى مجلس نواب الشعب. ولكن نعاود نقول زاد كيف ما عندي حتى لوبينج أفير او نيفو نتاع مجلس نواب الشعب، لأنه النواب مقتنعين ما نقولش في أغلبيتهم بريسك في الكلهم. وهذا وقتها شفته أنا وقت اللي صوتنا على انضمام تونس للمعاهدة 108 بتاع مجلس أوروبا اللي تهم حماية المعطيات الشخصية. كان أول قانون يصوت عليه بالإجماع ما غير حتى ما عندناش فيه مشكلة. ما عندناش علاش حتى هذايا ما فيش حتى مشكل. حتى هذايا ما في حتى مشكل. هذايا حامي هذايا داخل في إطار الفصل 24 نتاع الدستور نحن قاعدين نكرسوا فيه. هذايا داخل في موقع تونس على المستوى العالمي في الاقتصاد. هذا باش يخلي يجيب لنا المستثمرين، يخلي نحولوا المعطيات نتاع أوروبا نعالجوا معنا نحن المستثمرين القانون هذا. بيان سور ما هذا اللي الناس اللي ما حبش تفهموا. نحن يجيب لنا المستثمرين، يجيب لنا المعطيات الشخصيه نتاع اوروبا تعالج في تونس، يخدم لي دبلومي نتاع تونس، يخدم الاقتصاد نتاع تونس، وهذا يخلينا نشغلوا في الناس وندخلوا في الموارد بالعمله الصعبه. هذا خير من التوريزم وخير من الفلاحه. خذها على عاتقينا. هذا للسنوات القادمه كان يكون عندنا كيفاش فهمني سي شوقي قداس رئيس الهيئه الوطنيه لحمايه المعطيات الشخصيه. عاودناه قدم مره يا ابو بكر، اما نعاود من جديد للي يسمعوا فينا. انت عندك اوروبا تعالج في المعطيات الشخصيه نتاع المواطنين نتاعها، فاهمين ولا؟ الكلفه لا ايش معناها المعطيات الشخصيه؟ سيس عليه كل شيء. ايش معناها؟ كل شيء. شنو اللي تعالج فيه اوروبا وتنجم تصدره لنا؟ مش تصدرونا معناها تنجم تسوتريتيها عن حوت عليك هذيك الكلمه تسوتريتيها عن، يعني ان في بقعه تقوم بالعمليات بتاع المعالجه على التراب الاوروبي تبعثوا الشركات في تونس هما يقوموا بالمعالجه. وما تنجم تعملوا اذا كان فما قانون في تونس يحمي المعطيات الشخصيه وتعرف ان المعطيات الشخصيه نتاع مواطنين باش تبعثها لتونس ماهيش باش تتباع ولا تخرج محميه بالقانون. في العالم بعد 25 مايو 2018 الدول الاخرى الكل نتاع العالم خارج اوروبا ماهيش حاميه بما فيه الكفايه. شكون قاعده الدوله اللي باش تنجم تكون عندها حمايه كافيه وقت تعدي تمرر القانون نتاعها؟ هي تونس. دونك نوليو نبعثوا كل تونس معالجه المعطيات الشخصيه. ايش معناها معطيات شخصيه؟ كل شيء كتمشي يا اخي انت توا باش نعاودوا نعرفوا معطيات شخصيه. كل معلومه تسمح بالتعرف على الشخص، الكونت نتاعك تاع البنك اللي موفمون اللي فيه، لي زوردونونس اللي تاخذهم من عند الطبيب، الاسيورانس نتاعك شنو الحاجات اللي خذيتهم، قداش لطف عليك من اكسيدون عملت، هذا كله معطيات شخصيه. هالمعطيات هذه تولي عند شركات في تونس هي اللي تعالجها لحساب شركات أجنبية اللي هي شو تعمل باش تخلي أنت تخلق مواطن شغل، تخلي تحرك الاقتصاد في تونس، وتخلي اللي باش تعالج باش تخلص ان دوفيز، دونك تخلي تدخل الموارد بالعملة الصعبة. إذن أنا نقول اليوم عنا رهان، لازمنا نحن نكونوا دولة في قائمة بيضاء مش في قائمة سوداء.
وهذا نحن عملنا 90% من المسار نحو الوضعية هذه باش ننتفعوا بها. شو اللي مازال؟ اون فيناليز، نعديو المشروع هذايا في أوائل مارس أمام مجلس وزاري، نعديو إلى مجلس نواب الشعب بأولوية النظر. مجلس نواب الشعب ينظر فيه لأنه اللجنة على كل حال كونفانكو دونك فماش ليستنوار. إذا كان نحن نعديو القانون كان في مارس، نعديو القانون نتاعنا مجلس نواب الشعب في مارس، il n'y a pas de liste noire. Il n'y aura pas de liste noire. Au contraire, on va être mis sur une liste blanche. يعني أنه هذاك هو الدولة الوحيدة خارج الاتحاد الأوروبي. الدولة الوحيدة. إذن نسرعوا في النسق، والناس اللي تحب تعاون في المسار هذايا وباش نجموا نسرعوا ونجموا نوصلوا للهدف هذايا، يا خويا مرحبا بهم. الناس الآخرين يخلونا نخدم، يرحم بهم. شنو جاب القانون هذا؟ ومشروع القانون هذا اللي تقدمتوا به شي يحب يعمل؟ القانون هذا باش يحمي سورتو نحن نستعملوا في تكنولوجيات حديثة برشا. هاك شفت المعطيات نتاعنا، ميل كل شيء. لا غادي من الادريس ميل. توا فما ناس عندها تليفون، عندها منقاله في يدها كونكتي. هذا خطر على معطياتك الشخصيه، لان هي قاعده تاخذ في التونسيون نتاعك وفي عدد دقات القلب اتسيتيرا، وتحول فيها نوع نحو الهاتف الجوال نتاعك، تتحول افيك اون اون راديو. دونك مهما انسان ينجم ياخذهم ويستعملهم، هذوما كلهم لازمهم حمايه خاصه. اليوم انت وقت اللي تمشي تحط شوقي قداس ولا ابو بكر بن عكاشه على جوجل باش يخرجوا لك دي ريزولتا. ساعات فما دي ريزولتا ما تحبهمش يخرجوا انت. هذا القانون هذا جايب قاعده جديده اسمها لو دي ريفيرونسمون، يعني محو الرابط اللي يسمح باش يخرج ريزولتا في محركات البحث. هذم كلهم قواعد جديده تعاملت على انه التقنيات تطورت ولازم نحميو الحياه الخاصه للافراد. هذا علاش نحن عملنا قانون جديد، ما حورناش القانون الحالي هذا، ما حاولناش نعدلوه. اسمح لي، اذا كان مثلا مسؤول سياسي والناس تقول عليه مريض وكذا وما نعرفش شنو، ما عندناش الحق نحكيو عليه؟ لا علاش؟ كانوا مسؤول سياسي عنده خطه سياسيه، بيان سور هذه معلومه تهم العمل السياسي نتاعو من الاشخاص لازم تكون تعرف. ما نحب نفهم انا وين يبدا وين يوفى، فهمت؟ خاطر عنده حياه عموميه ماهيش حياه خاصه. وحتى القانون نتاعنا الحالي يقول لك الحياه الخاصه وحمايتها وحمايه المعطيات الشخصيه تنتهي في الحد اللي بدات الحياه العامه. الشخص السياسي اللي عنده مسؤوليه سي نورمال، الامور هذه اللي تم حتى صحته هي من لازم يعرفوها العموم، لانه هو قاعد سهر على مصالحه. انا مرني حكيت المعطيات الشخصيه ما حبيتش. لا ثقافتي محدوده. ماكش انت برك، انت توانسه الكل نحن عملنا صبر اراه، عندنا قرابه ايش 60% ما يعرفوش حتى ايش معناها معطى شخصي. ثقافتي محدوده. تفضل سي ابو بكر، راني لهنا جيت باش نفسر. انا يجيني اس ام اس اي هذاك خرق للقانون، ما فيش حتى كلام. وعلاش ما يتعاقبوش؟ على خاطر والله تلزني الواحد، لانه شنو اللي مطلوب من الهيئه اليوم؟ لانها ماهيش هيئه مستقله. ما قلت تحكي انت ما عنديش السلطه الكافيه لذلك، لانه هيئات الرقابه الكل 130 اللي موجودين في العالم ابار الهيئه نتاعنا نحن، شو يعملوا وقت اللي يشوفوا مخالفه؟ جات واحد بعث لك اس ام اس من عند شركه خاصه وانت ما قبلتش باش يبعثوا لك الاس ام اس، تمشي تشكي للهيئه. ايش تعمل الهيئه؟ لا تعدي للعداله لا حتى شيء، تحكم عليك بخطيه. هو الكنيل في فرنسا ديرنيرمون فما دارتيه عملت مشاكل معناتها ما امنتش بما فيه الكفايه معطيات الشخصيه نتاع الحرفاء نتاعها. 100,000 اورو داموند، 100 مليون مع 300 مليون فلوسنا نحن خطيه. انا نحكم عليك وانت من بعد مش يستأنف قدام المحاكم. هكا الهيئات تاع الرقابه الكل. نحن ما عندناش. نحن شو يقول القانون نتاعنا؟ تعلم وكيل الجمهوريه. نحن عندنا 65 دوسي عنده وكلاء الجمهوريه، فما منهم اللي موجودين عندهم من جوان 2016 لليوم ما تعدوش للمحاكمه. قضيه فارغه، حكايه فارغه معناها. اما فاهم السي ان اس اس وفاهم السي ان ار بي اس وفاهم ستيج وفاهم معناتها هذوما هياكل عموميه وفاهم دي كلينيك وفاهم دونك شو يقولوا الاوروبيين؟ يقول لك انت عندك قانون وانت دسترت هذا الحق وعندك نعرفوا اللي عندكم الكل وعندكم هيئه تخدم على روح، لكن فيهم العقوبات، فما حتى عقاب. معنا حتى قرار قضائي يعاقب على عدم احترام المعطيات الشخصيه في تونس. شوقي قداس الرسالة الوطنية لحماية المعطيات الشخصية، معناها توا أنت قلت راهو احنا الدولة الوحيدة خارج فضاء الاتحاد الأوروبي، ونعاود نأكد باش يكون عندنا قانون لحماية المعطيات في المستوى نتاع الحماية اللي موجودة في أوروبا، في مستوى الحماية الموجودة في أوروبا، أقوى مستوى. معناها الدول الأخرين الكل باش تصنف في القائمة السوداء. بيان سور الأخرين الكل باش يوليوا باش ينجموا يحولوا لهم معطيات يفوس ريفي تري تري تو، يعني إجراءات صعيبة برشا، لأنه في كل الحالات
شنو باش يصير. هو انا نحب نحاول معطيات نحو الجزائر مثلا، مثال شقيقتنا وجارتنا اللي هما دخلوا قانون للمجلس عندهم 15 يوم حمايه معطيات شخصيه، لكن اليوم ما عندهمش حمايه. انا يجي مثلا بنك تقول لي انا نحب نحاول معطيات شخصيه، يكونوا قبلنا معناها لا ما ينجموش يكونوا قبلنا، لانه هما حتى القانون شفت وانا المشروع ماهوش في المستوى نتاع اللي نحكيو عليه هذا، في المستوى اقل من المستوى اللي عندنا نحن حاليا. لكن يجيني اليوم يقول لي نحب نحول انا معطيات نحو الجزائر ولازم ياخذ ترخيص من عند الهيئه، ما نعطيوش ترخيص. قولوا المعطيات هذوما نتاع التوانسه اللي باش تحولهم انت للجزائر مش محميين، دونك ما نعطيكش ترخيص. في اوروبا هذه هي نفس العمليه، كل شخص بيحب يحول معطيات نحو تونس باش يجيو يقولوا له تونس حاميه ولا مش حاميه بما فيه الكفايه. كان حاميه ونحن في قائمه بيضاء حول اخويا فما حتى مشكل، كان ماناش حامين بما فيه الكفايه لا يمكن تحويل المعطيات. قداش بربي فهمني كيفاش تنجم تراقب تحويل معطيات من تونس الى الخارج؟ احنا فلوس كاش ما شديناهاش. لا لانه هو ساعه باش يكون في علمك انت باش تحول معطيات مثلا من تونس باش تحولها لاوروبا مثلا، الشركه اللي باش تحول هالمعطيات هذه توا الاوروبيين يقول استنى ساعه قبل كل شيء اعطيني نسخه من الترخيص اللي عطته لك الهيئه. قولوش اعطيني ترخيص بتاع الدوله التونسيه، رخصت لك الهيئه ولا ما رخصت لكش؟ نتاعك انت مش بتاعي انا. لانه نحن الهيئات بتاع الرقابه في العالم الكل نتاع حمايه المعطيات الشخصيه نخدموا مع بعضنا عائله، دونك الكل نحسوا على وي هاي قلت له ما نضحكوش اليوم راهو شيء ما ينجمش. اوكي انت ضحك فيا انا شنو اللي قلته ضحك على كلمه عائله. اي عائله داكور سامحني عائله البعدين. انت عندك شفت انت البعد اللي عندك ما عنديش انا باهي على كل حال. دونك هذه الاشكاليه نحن شعلنا تو هذه راهي مرحله كان نوصلوا نحن عندنا قانون نتاعنا نقولوا نحن في جوان 2018 باش يسمح لنا باش نمشيو اكثر من هكا، باش يسمح لنا باش نطلبوا من الفضاء الأوروبي أنه يصنفنا كدولة حامية للمعطيات الشخصية اللي يسميوها لا بروسيدور داديكواسيون. هذه لا بروسيدور داديكواسيون شنو؟ البرلمان الأوروبي يصوت على قرار أنه دولة معتبرة في حماية المعطيات الشخصية كأنها في أوروبا. نحن يا سيدي باش يكون في علمك ونقولها، الفضاء الأوروبي طلب منا باش نبداو الإجراء في طلب هالقرار هذا، نظرا لانه عندنا قانون اللي انهم سمعوا بالقانون نتاعنا ايش فيه. انا كنت عندي 3 جماعات في باريس، نجم نقول لك اللي الناس اللي سمعوني في الكوميونيكاسيون اللي عملتها قاموا صفقوا في وصلان فيه، لانه قلت لهم راهو عندنا مشروع نتاع قانون سيدرج كل الخصائص نتاع القانون الاوروبي وباش يكون موجود قبل جوان 2018. حتى المجلس الوزاري ما يصيرش منه هكا شويه. لا ما فما حتى اشكال. على كل حال حتى كي تعدى على مجلس وزاري وباش يمشي المجلس نواب الشعب باش المجلس نواب الشعب باش يعيطوا للهيئه باش تعطي رايها فيه. شكرا جزيلا شوقي قداس. نشكرك سي بارك الله فيك. دونك تقول نرى الحكومه باش تعدي القانون هذا في مارس، هذه المعلومه اللي عندي تقدير، وراه باش تعدى مجلس النواب، وراه وقتها باش يكون في علمك اليوم العشيه ماشي تو باش نخرج من عندك انت باش نمشي نخدم في وزاره حقوق الانسان باش نحاولوا نكملوا هالنص هذايا باش ينجم يتمرر على مجلس وزاري في اقرب وقت يمكن. دونك نعاود نقول مره اخرى نداء لكل الاشخاص اللي والمؤسسات اللي موجوده في تونس، بالله كانت نجموا تعاونوا في المسار هذايا مرحبا، اوترومون خلينا نخدموا على روحنا يرحم بكم. شكرا جزيلا، بارك الله فيك.